هذه الفقرة أولا قبل أن نتلقى تليفوناتكم إن شاء الله ونجيب على أسئلتكم نذكر ما يشغل هذه الأيام القنوات الوهابية. أحدهم تكلم على أم المؤمنين عائشة فرفعوا قميصا وطيب هذا الشخص تبرأ منه حتى أسرته. شيعة قالوا ما يمثلنا ولا ما يكفي. طيب هذا شخص قضية شخص لا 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 لازم ينقلوا المعركة مع الشيعة كلهم ولازم يفتوا بقتلهم كلهم ولازم يفتحوا معركة وقنواتهم تفتح معركة ويا خيل الوهابيين اركبي ونحن أهل السنة والجماعة. أهل السنة واحد يقول أهل السنة والمجاعة. وينكم عمي أهل السنة؟ أنتم كم نفر الله يرضى عليكم؟ إذا واحد أخطأ 300 مليون طائفة صاروا هم المجرمين. عجيب أمر هؤلاء. إذن هؤلاء قضيتهم وليست قضيتهم عائشة لأنهم هم يطعنون في عائشة طعنا غير مؤدب. يطعنون في عائشة وعلماؤهم يفتون ويجوزون الفاحشة أيضا على عائشة. علماء الشيعة ما يجوزون الفاحشة على عائشة. علماء الشيعة قالوا لكم هذا ما يمثلنا. وكم أصدروا من البيانات في الكويت؟ لا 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 لازم ننقل المعركة إلى الشيعة. معناه أن هؤلاء عندهم غرض وهم صاروا كالذي غضب لله أكثر مما غضب لنفسه. لو كان جرما ويوجب الحد الشرعي. مرة الإمام الكاظم سلام الله عليه دخل على هارون الرشيد وشاف جابوا له شخص قال اضربوه حدين مدري 5 حدود. قال لا تغضب لله أكثر مما غضب لنفسه. هناك حدود شرعية لهذا الأمر. في مرة عمر عنده ابن عبد الرحمن أبو شحمة زنى بوحدة متعلقة بعمر ربيبته أو جاريته فأقام عليه الحد. راح إلى مصر قالوا له شرب خمرا. بعث إلى عمرو بن العاص ابعثه إلي على قتب بغير قتب على جمل. وصل وبدأ يخبط فيه فقال له أمير المؤمنين عليه السلام لا تغضب لله أكثر مما غضب لنفسه. يقول أقام عليه حدين والآن بعضهم يقول أنه هل مات من ذلك الحد؟ في قول أنه مات تحت الحد ظل يضرب. طيب لا تغضب لله أكثر مما غضب لنفسه. في تاريخ المدينة لعمر بن شبة 3841 يذكر هذه. في سنن البيهقي 8312 في المنمق 394 في توضيح المشتبه لابن قتيبة 5307 وغيره في حالات من الاندفاع أكثر مما غضب. ما هو حكمه؟ الذي يسب أم المؤمنين عائشة ما حكمه؟ هذا أنتم وهابية لا نعتبركم احنا أهل سنة وجماعة. وهابية. ماذا يفتي ابن باز وابن عثيمين في من يسب الله عز وجل؟ يقول تقبل توبته. إذا قال أستغفر الله خلاص تاب. طيب إذا ما تاب أقيموا عليه الحد حد التأديب. ماذا يقام عليه الحد؟ لا هؤلاء مندفعين بشكل. وأنا أشكر الحكومة الكويتية اللي وضعت حدا لهذا الاندفاع المجنون. لكن ما زال إعلامهم في قنوات خاصة 3 قنوات منها شغلتها أن تؤلب تارك كل شيء. تاركين نقاط الاشتراك مع الشيعة. تاركين الدفاع عن فكرهم المتهافت. أثبتنا لهم وخاصة في محاضرات الأخيرة أخونا السيد كمال الحيدري أنهم عباد عجل. تعالوا دافعوا عن معبودكم. لا تاركين هذا أبدا. تاركين دعوة علماء الشيعة للتفاهم والاتفاق على حفظ رموزكم ورموزنا. تاركيها ما مهتمين فيها. تاركين دعوة علماء الشيعة للمناظرة العلمية أيضا تاركيها. تاركين بعد أنه تحذيرنا لهم حذرناهم من ردة الفعل. يوميا في قنوات الوهابية يحكمون بأن الشيعة أولاد حرام. كل شيعي يحكمون على الشيعة بأنهم أولاد حرام على علمائهم. يسخرون بالإمام المهدي روح له الفداء. أبوان النبي يعتبرونهم كفار. وعم النبي كبير الصحابة جد النبي
كل ومستمرين بأساليبهم العامية المنحطة، قلنا لهم يمكن يطلع له أي شيعي ويكون عنده ردة فعل. هذا كان ردة فعل ومصرون. إذا أنتم مصرون على السبب فخذوا النتائج. يطلع لكم آخرين وآخرين في لندن في غيرها، يطلع آخرين أيضا يعاملوكم بنفس الكيل الذي تعملون منه. اعقلوا، نقول لهم اعقلوا، وإذا كانت هذه معصية فما حكمها الشرعي؟